قبل أن نبدأ في تلخيص الكتاب، يجب أن تعرف ما هي الهندسة الاجتماعية وما هي أهميتها وأين تستخدم. الهندسة الاجتماعية ببساطة هي أفعال يومية معتادة يمارسها المتخصصون وحتى الأشخاص العاديون في حياتهم اليومية، فنرى أنها تستخدم في سبل الإقناع بالمنتجات والعروض والترويج للمؤسسات، كما يستخدمها المحتالون والمخترقون في خدمة أهدافهم وجرائمهم. إحدى أهم تطبيقات الهندسة الاجتماعية التي تتمثل في إعادة توجيه البشر بمهارة القيام بأفعال في أحد جوانب حياتهم، كما يستخدمها الناس بمختلف توجهاتهم، كالأطباء على سبيل المثال لمساعدة مرضاهم على استنتاج أنهم في حاجة إلى إحداث تغيير جذري في أمر يخص صحتهم. ويستخدمها المحتال أيضا في الوصول لهدفه ليستخلص المعلومات التي تخدم توجهه. فعلى سبيل المثال نجد القرصنة الإلكترونية تعتمد بشكل كبير على الهندسة الاجتماعية، والتي تستخدم مهاراتها في التلاعب بالبشر. لذا نجد أن المهندسين الاجتماعيين هم خبراء الحماية ضد الاختراق، وكذلك هم أيضا قراصنة الإنترنت والجواسيس والمحتالين، وأيضا هم الأطباء والمحللين النفسيين والمحامين. خطوات ومهام المهندس الاجتماعي: أولا، جمع المعلومات. إن أول ما يبحث عنه المهندس الاجتماعي باختلاف توجهه هي المعلومات، فهو على إدراك أن المعلومة مهما كانت بسيطة فستظل لها أهميتها التي تخدم عمليات الاختراق. لذا وجب البحث هنا عن كيفية جمع هذه المعلومات، وما هي المصادر التي تخدم المهندسين الاجتماعيين، وكيفية تنظيم تلك المعلومات والبحث عن ما تستنتجه منها. ثانيا، استخلاص المعلومات وتنظيمها. وبعد خطوة جمع المعلومات، والتي تعد الخطوة الأكبر، تأتي خطوة استخلاص المعلومات، ويعني الاستخلاص استخدام المنطق التحليلي في استنتاج الحقائق والبيانات. وتعرف وكالة الأمن القومي الأمريكية الاستخلاص بأنه الحصول على المعلومات بطريقة خفية خلال محادثة تبدو في الظاهر عادية وبريئة، كما أنه لا يتطلب مجازفة كبيرة ومن الصعب اكتشافها. ويتصف مستخلصي المعلومات بسرعة البديهة وفن الرد في المواقف المفاجئة وغير الطبيعية. وكذلك يظهر المهندس الاجتماعي الاهتمام الصادق بالآخرين والاستماع إلى مشاكلهم دون الحكم المسبق عليهم. من أهم طرق استخلاص المعلومات هي كسب غرور الطرف الآخر، وتلك من أساليب وزارة الأمن الداخلي الأمريكية. ومثال على ذلك نموذج حواري للمهاجم يقول فيه للمستهدف أنه يقدر وظيفته المهمة والصعبة، لأن فلانا يكون له الاحترام الشديد، ليرد المستهدف بالشكر ويعبر أن وظيفته ليست ذات أهمية كبيرة، لأن كل ما يقوم به هو كذا وكذا. وبذلك يصل المهاجم لما يريده عن طريق المدح والإطراء وكسب غرور الآخر. ثالثا، انتحال الهوية. هذه الوسيلة تراها كثيرا في الأفلام الأجنبية، وتعد أكثر أساليب الهندسة الاجتماعية خطرا، فهي تعتمد على انتحال الهوية. ويستعين المهندسون الاجتماعيون بهذا النوع لانتحال صفة شخص ذا منصب، وذلك بالطبع بعد جمع المعلومات اللازمة عن هوية ذلك الشخص لضمان نجاح الاحتيال. أهم مهارات المهندس الاجتماعي: أولا، قراءة تعبيرات الوجه. تعبيرات الوجه ببساطة يصعب التحكم فيها، وتخرج من الإنسان كرد فعل للعواطف بأنواعها. فمن تعبيرات الوجه تستطيع أن تستنبط حالة الشخص وشعوره. ويلجأ الكاتب لمثال تخيلي عن مهندس اجتماعي يهدف إلى دخول مؤسسة معينة لتحميل برنامج ضار في الكمبيوتر. ذريعته أمام موظفة الاستقبال أنه على موعد مع مدير الموارد البشرية، فتكمن مهارات المهندس الاجتماعي هنا في تحريك مشاعر موظفة الاستقبال وألا تشعر بعدم الارتياح نحوه، وذلك بتعبيرات وجهه التي ستظهر في هذه اللحظة الاطمئنان، وكذلك إظهار حاجته الماسة للوظيفة، وإلا
ستشتبه به إذا وجدت علامة الريبة. وللتعرف على كيفية قراءة تعابير الآخرين يمكنك الاستماع لملخص كتاب لغة الجسد، رابطه موجود بمربع الوصف أسفل الفيديو. ثانياً، البرمجة اللغوية العصبية. تساعد البرمجة اللغوية العصبية على تغيير الأفكار والمعتقدات والسلوكيات، وهذا ما تهدف إليه الهندسة الاجتماعية. وتعني البرمجة اللغوية العصبية خلق نموذج للتواصل بين البشر يهتم بالعلاقة بين أنماط سلوكية ناجحة وأنماط التفكير التي تنبثق منها تلك الأنماط السلوكية، وتركز على نبرة الصوت الملائمة لجو الحوار، وكذلك اختيار الكلمات القوية والمؤثرة. وللتعرف أكثر على البرمجة اللغوية العصبية يمكنك الاستماع لملخصه أيضا ضمن الرابط الموجود في وصف الفيديو. إن الهندسة الاجتماعية هي خلط لكل الأساليب التي يعتمد عليها من يهدف إلى إقناع الشخص المستهدف بأمر ما، لذا فهي تخص رجال الإعلام والساسة والمخترقين والمسوقين، ويعتمد كل منهم على بعض الأساليب الهامة، منها أولا الندرة، ذلك المبدأ الذي يعتمد على الإلحاح، وكذلك أن الموقف يجب العمل عليه في أسرع وقت، مما يصعب على الشخص المستهدف اتخاذ القرار المناسب لضيق الوقت، وهذا بالطبع يخدم المهندس الاجتماعي. ثانيا، الالتزام والامتثال، وهو الأسلوب الذي يتخذه المهندس الاجتماعي للتحكم في الأشخاص عن طريق مبدأ الالتزام الذي يدفع الآخرين لتنفيذ الأفكار المطلوبة دون وعي لمجرد التزامهم به، ومن ثم التعمق في الوصول للمعلومات المطلوبة بدافع امتثال الهدف للأشياء البسيطة التي أفصح عنها في البداية. التأطير الذهني وقواعده الأربعة. أولاً، ما هو التأطير الذهني؟ يعني المعلومات والتجارب الحياتية الخاصة بنا التي تقيد وتصف الطرق التي نستجيب بها للقرارات التي ينبغي اتخاذها. وبالطبع يختلف الإطار الذهني من شخص لآخر تبعا لتجاربه الحياتية، ولكي يصل المهندس الاجتماعي إلى حدود الإطار الذهني لمن أمامه يتوجب عليه استخدام 4 قواعد، وهم: القاعدة الأولى: كل ما تقوله يرسم إطارا ذهنيا، بمعنى أن بساطة الكلام وربطه بالأمثلة التصويرية يساعد على تحريك الشخص المستهدف نحو الإطار المراد إبقاؤه داخله. القاعدة الثانية: الكلمات التي تصف إطارا معينا تشكل إطارا محددا، بمعنى اللجوء إلى كلمات تصف المعنى المطلوب بدون ذكر كلمة ذاتها، كأن تصف العنكبوت بكلمات تدل عليه دون أن نذكر كلمة عنكبوت، وهذا يمكن الشخص من التحكم في أفكار الهدف بكلمات غير مباشرة. القاعدة الثالثة: نفي الإطار الذهني، ويعني ببساطة أنه إذا طلب منك شخص أن لا تتصور شيئا ستجد نفسك تلقائيا تتصور ذلك الشيء ثم تنفي تصوره أو تحاول على الأقل ذلك. إذ قلت لك لا تفكر في فيل ستجد نفسك تفكر في الفيل ثم تحاول ألا تفكر فيه، وهذا بالطبع ما يستخدمه المهندس الاجتماعي للتلاعب بضحيته بطريقة غير مباشرة، حيث يعمل على وضعه في منطقة التفكير الدائم فيما لا ينبغي أن يفكر فيه. القاعدة الرابعة: التفكير في إطار محدد يرسخ هذا الإطار، وهذا يعني دفع العقل للتفكير في شيء ما والنظر في كل جوانبه بدرجة تصل إلى الانشغال بإطار هذا الموضوع دونا عن غيره، مما يرسخ هذا الإطار في الذهن ويجعله أمرا مسلما به. ما هي الأدوات التي يستخدمها المهندس الاجتماعي؟ يعتمد المهندس الاجتماعي على بعض الأدوات التي تخدمه، ومنها الأدوات المادية كأدوات المراقبة والأقفال والكاميرات وأجهزة التسجيل. توجد كذلك الأدوات الإلكترونية كبرامج التتبع وأدوات جمع المعلومات وتصنيفها،
والتي تشبه قاعدة البيانات، إذ تختص بالتنقيب عن البيانات الإلكترونية للأشخاص. كما يقوم المخترق على إنشاء رسائل وملفات خبيثة ويرسلها للطرف الآخر للحصول على البيانات المطلوبة. كيف تحمي نفسك؟ أساليب حماية المعلومات. وبعد أن عرفنا أساليب الهندسة الاجتماعية وكيف تستخدم أحيانا في أهداف غير سليمة وخطيرة، وجب علينا أن نعرف إجراءات الحماية من هذه الأخطار. توجد بعض المواقع التي تساعد المستخدمين في رصد الهجمات والتصدي لها عن طريق المعلومات والخبرات التي يضعها ذوي الخبرة في تلك المواقع. من أفضل هذه المواقع موقع socialengineer.org، ولكن عليك التدقيق في المواقع التي تطلب منك الحصول على معلومات خاصة بك، وكذلك التطبيقات المنتشرة حاليا. يجب عليك باختصار أن تجاري هذا التسارع اللامتوقف للتكنولوجيا والتطبيقات لتحافظ على خصوصيتك وبياناتك. هذه أهم الأفكار التي جاءت في كتاب الهندسة الاجتماعية فن اختراق العقل البشري. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب ليصلكم كل جديد من قناة ملخصات كتب. مع قناة ملخصات كتب، كل الكتب بين يديك في ملخص.